وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن بطش ربك لشديد. صدق الله مولانا العظيم. واعلموا يا عباد الله أن أول شيء يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر العمل، وإن فسدت فسد سائر العمل. ثاني الصحف، نعم الصحف وهي الكتب التي يدون فيها الأعمال، وكل إنسان له كتاب مدون فيه جميع أعماله من أول عمره حتى وفاته. فقد وكل به في الدنيا ملكان كريمان، أحدهما عن يمينه يكتب الحسنات، والآخر عن شماله يكتب السيئات. ويوم القيامة تطير هذه الكتب، فمن كان من أهل السعادة فهو أهل الجنة يأخذ كتابه بيمينه ويفرح بما فيه من الأعمال الصالحة، ومن كان من أهل الشقامة فهو أهل النار يأخذ كتابه بشماله أو من وراء ظهره ويشقى بما فيه من الأعمال السيئة، أعاذنا الله وإياكم منها. وثالث الميزان، نعم الميزان يزن الله سبحانه وتعالى أعمال الناس يوم القيامة بميزان حقيقي له كفتان، كما أخبر بذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم: فتوضع الحسنات في كفة والسيئات في كفة الأخرى، فمن رجحت حسناته على سيئاته فهو من أهل الجنة رحمة من الله، ومن رجحت سيئاته على حسناته فهو من أهل النار، أعاذنا الله وإياكم.